لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا، يا رب تكونوا بأحسن صحة وبأحسن حال، ويسعد صباحكم أينما كنتم، وأهلا بكم من جديد والعاشرة صباحا بتوقيت القاهرة، وعلى المقيمين خارج البلاد مراعاة فروق التوقيت. في أول يوم أو في أول حلقة حابة أقدم خالص التعازي لضحايا قطار رمسيس، ويا رب يا رب يرحمهم ويبرد قلب أهلهم. طبعا القناة واقفة بقالها فترة كبيرة جدا، أحد أسباب الوقوف هو كان فترة حداد على الأرواح دي. لازم يكون عندنا نوع من الإحساس شوية، مش معنى إن أنا بشتغل على اليوتيوب وإن اليوتيوب مثلا هيجيب لي فلوس إن أنا ما يكونش عندي دم والناس بتموت وبموتات بشعة وأنا بشتغل وعادي يعني. والسبب التاني هو صحي، فنسأل الله دوام الصحة والعافية. فحبيت أرجع لكم بحاجة مهمة جدا ومفيدة جدا جدا وموجودة ببلاش، يعني مش بحاجة. الحبة دول ما يجوش ب2 جنيه. زي ما انتوا شايفين معانا ده نبات الزعتر. في ناس بتقول عليه زعتر، انا لسه جاوبت ليه لاني مجروحة. في ناس بتقول عليه زعتر بالزال، وفي ناس بتقول عليه زعتر، وفي ناس بتقول عليه زعتر بالسين والصاد وبالزال، يعني على حسب ما انتوا بتنطقوا مفيش اي مشكلة. هو في الاول وفي الاخر كله مسمى واحد. الزعتر اول حاجة احنا بنستخدمها ليه حاجة مهمة جدا، بتكون موجودة عند كتير مننا، هو السعال الديكي. السعال الديكي ده مشكلة كبيرة جدا ورخم، بيخلي الواحد بجد متضايق جدا جدا. السعال الديكي والتهابات الشعب الهوائية، بيعالج الربو، بيزيل البلغم، لانه بيساعد طبعا على خروج المخاط بهدوء كده من الشعبة، فبالتالي بينظف الصدر عندنا. لو شربنا منه المغلي طبعا كويس جدا. وفي اصلا في زيت زعتر، يعني في زيت زعتر عايزه اعمله معاكم، ده لو احنا دهناه على اي منطقه مصابه كمان بيتم عمليه الشفاء بامر الله. كمان الزعتر بيعمل على تقويه الجهاز المناعي وتقويه العضلات ومنع تصلب الشرايين. الناس طبعا اللي عندها تصلب في الشرايين في عضلات القلب، الزعتر كويس جدا جدا ليها. وعلى فكره فوائده لا حصر لها ولا قوه. كمان بيساعد الجسم على التعرق في حالات الحرارة، يعني الناس اللي حرارتها عالية بيساعد في الواحد بيعرق كده، فبالتالي الحرارة بتنزل. بيعالج التهابات الحلق والحنجرة، ده انا اللي عايزة اشربه الوقت مش انتوا. غير طبعا ان احنا بنستخدمه في الاكل، ده حاجة مفيش منها كلام. ولو شربناه على الريق بيعمل تنقية للدم، ودي مشكلة كبيرة جدا. لازم دايما ان احنا نحافظ على تنقية الجسم بشكل عام، سواء كان من الدم من المعدة، كل حاجة احنا محتاجين ان احنا ننقيها. كمان بيعمل على تنشيط خلايا الشعر. الناس اللي عندها الشعر بيقع كتير، الناس اللي هي عندها عجز في النمو، الناس اللي عندها مشكلة في فروة الشعر، ككل الزعتر بيحلها بإذن الله. بيعالج حاجات كتير وبنحطه في حاجات كتير. طب احنا هنتكلم كتير؟ لا، احنا هنعمله معاكم ازاي ان احنا نقدر نعده بطريقة سهلة. كالعادة كوب من الماء، معلقة شاي، لان احنا هنعمل شاي، احنا هنعمل شاي الزعتر. مية مغلية، هنقلبه كويس. ومش هنصفي الوقت كالعادة، انا بكون حريصة ان انا احط عليهم غطا علشان استفاد من الزيت الطياري بتاعهم. بدل بقى ما اروح واجي واقطع الفيديو والجو ده، لا، بتسيبيه 5 دقايق لما بيتفاعل مع نفسه، وبعد كده بتصفيه وبتحليه بعسل النحل. تمام، بتصفيه وبتحليه بعسل النحل، وبتقدري تشربيه. تقدري تشربيه جدا على ريق،
تمام، وتقدري تشربيه في أي وقت في اليوم للتخلص من الأمراض اللي أنا ذكرتها. الزعتر جميل جدا جدا ومفيد جدا جدا، أتمنى أن يكون عندكم في البيت وأن انتوا كمان تقدروا تستفادوا منه قدر المستطاع. يا رب أكون قدرت أفيدكم ولو بجزء بسيط. لو بيعجبكم وصفاتي فيديوهاتي أو أي حاجة بشكل عام ما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب. متابعينا الكرام دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله.